المغاربه، سمعوا لهذا البكار المقري اش قال. انتهى مشوار المنتخبات العربية مع كأس العالم بالأمس بعدما تمت هزيمة المنتخب المصري بطرق غير مشروعة أمام المنتخب الأرجنتيني، ولكن في النهاية سوف نظل فخورين بلاعبي المنتخب المصري بما قدموه. هتقول لي ازاي انتهى مشوار المنتخبات العربية بالأمس وفاضل لسه المنتخب المغربي؟ هقول لك المنتخب المغربي لا يمثل أفريقيا ولا يمثل الكرة العربية، بل المنتخب المغربي يمثل نفسه فقط لا غير. بالتالي من حقنا نشجع فرنسا أو غير فرنسا أمام المغرب. البكار المصري، شتي المغاربه وكاع ما كيتسناو منكم تشجعوهم، وبالعكس بغاوكم تشجعوا فرنسا، حيت فرنسا خاصها تخسر بالنحس ديالكم. ودير في بالك بعد 5 المقابلات من المونديال راه حنا وصلنا لمستوى قطر، الله يجعل البركه. المغرب في الرتبه 8 من 48 على اقصى حد الان، وهي نفس الرتبه ديال الرابع من 32 اللي كانت في قطر. سد.